فما حاجة نحسك الروح كي اللي كنا بها قبل ما فماش، حتى تحس physiquement زاد ما فماش، technique ما تحس Étoile ماشي هي vraiment. توا trois matchs انا ريتو CSS وسيدي بوزيد وهذولا ماشي Étoile. فما bon نحس بحاجه، نقول فما تعب، فما ارهاق، OK نحس هكايا، مدرب درب جديد، OK نحس فهمت. اما اذا كان مش نواصل بال rythme هذا نوليو l'Étoile تولي تخوف، ولو اني انا جمعيتي وروحي وعقلي والكل، اما تحس الروح نقصت برشا، الروح هكايا peut-être نقول peut-être ارهاق، يعمل ارهاق راهو يعمل physique، خاطر joueur قداش منه joueur راهو ناس عمي معناها تهز وتلعب الكاف وتهزك بطوله وتهز الكاس، تجي توا لازم منه ك trêve لا. خطه واضحة باش لا ثم milieu حتى شيء، ياخذ الكره من الواحد ويسنتر على السلة، فما شيء اي خطه فهمت، وتعبين physiquement صحيين تعبين برشا فهمتني. وهذا المرة هذا جديد وعنده deux matchs ما شفنا شيء منه. ما عندوش، ما عجبتكش الخطة؟ فماش خطه بكل كده، فرق بين فوزي بنزرتي وهو فهمتني، كعبه لا بصراحة فهمتني. الشام والله البارح ما فما حتى شيء مشى معناتها، لا دفاع لا هجوم لا حتى شيء، وما عندناش وسط ميدان بالكل معناتها، من اللي خرج المساكني معناتها جمعية وقفت فهمت. معناتها المساكني هو عنده فعال كبير معناتها في وسط الميدان، معناتها بلاصته ظاهره بالكدا معناتها، ولا الهجوم معناتها ما عندناش كوني معناتها يماركي ولا فماش بالكل. من خرج بغداد بنجاح يعني ما فماش شكون يمركي بالكل، وزاد خرج العكايشي وزاد معناتها قعدنا ما عندناش تاك بالكل فهمت. التكتيكيه ما ريناش حتى شيء يعني جديد معناتها بكل، ما ريناش خطه لعب بكل معناتها. من جاء الفرنساوي فوزي بنزرتي يعني فرخها جمعية معناتها، خلى فيها حتى شيء فهمت. كيما على حسب ما نسال واحد حكم باهي، على حسب ما نسأل في الواحد في الراديو قالوا باهي يا خويا واش كان، اما باش تفرجت ما تفرجتش، اما حتى الحكم يقولوا باهي علاش لا، شو مش يقولوا لا مش باهي معاهم وباهي معانا ومعنا مش باهي وباهي معنا. اني التحكيم ديما يعجبني واحد من الناس يا ودي اسمع، هذم صغار الواحد يشجعهم، اني واحد من الناس، اما ما يحسبش، ما يلزموش يحسب في مخه وقت ينحي الحسابات الكل. حكام تاعنا باهين، اما احنا برا هسه ما هي المشكل الكبير تو احنا في الجمهور، ما تمشيش معاه يقول لك لا هذا ضدي، كان مشيت معاه يقول لك هاو باهي الحكم. لا تحكيم شيء امريكي، ثم بينالتي ما عطاش الملوله السي الطيب هذا l'Étoile فهمت، امر خليها بارسا امريكي. تحكيم لا مشى باهي متوسط، نعطيه 6.10 على 10.